على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا أهلا وحبا وتشريفا بمقديمكم بمدرساته أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا أهلا وحبا وتشريفا بمقديمكم بمدرسة. الحمد لله الذي رفع من أراد به خيرا بالعلم والإيمان وخذل المعرضين عن الهدى وعرضهم لكل هلاك وهوان. والحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم المنان. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي كمل له الفضائل والحسن والإحسان. إخواني الأعزاء، إن الجامعة الأثرية مركز النور ومنبع العلم والتربية والصرح العلمي الشامخ وإحدى المنارات العلمية تؤدي واجبها في تقدم العلم والعرفان والثقافة والتربية، وترعى المجتمع تربية إسلامية صافية نقية مستمدة من الكتاب والسنة، وذلك بإشراف الإدارة إشرافا مثمرا. وهذا الاعتناء الشامل والاهتمام البالغ جنت ثمارها على وجه يسر كل مسلم. وإذا عقدت الإدارة مسابقة بين الحلقات بموضوع فضل العلم، وقد شارك في هذه المسابقة من مختلف الحلقات 4 طلاب، فنبدأ المسابقة بحمد الله وتوفيقه. في هذا المجمع العلمي وفرصة الذهبية جئت إليكم بمحاضرة عنوانها فضل العلم. أيها الإخوة، أولاً أن نعرف تعريف العلم لغة واصطلاحا. العلم في اللغة هو نقيض الجهل، وهو إدراك الشيء على ما هو عليه. وفي الاصطلاح قال بعض أهل العلم هو المعرفة، وهو ضد الجهل. وقال بعض أهل العلم إن العلم أوضح من أن يعرف. فيا عباد الله، زينوا العلم بالإخلاص والفهم، وجملوا الطلب بالصبر والحلم. إن الناس رجلان، رجل طالب لعلم وآخر قانع. علم يا فتى، فليس المرء يولد عالما، وليس أخو العلم كمن هو جاهل، فإن كبير القوم صغير لا علم عنده، وإن صغير القوم كبير إذا التفت عليه. قرآن ربي لنا النبراس نتباعه نورا شفاء هدى خيرا وتبيانا.